لنا جيش تصول به السرايا وضرغام إذا احتدم القتال بنا 50 مرة في فخار وللبحرين تنتسب الرجال لنا جيش تصول به السرايا وضرغام إذا احتدم القتال بنا 50 مرة في فخار وللبحرين تنتسب الرجال. شموخ الجيش تبنيه الفعال ويبقى العز ما بقي النضال تروض لنا الصعاب بكل هول وثوب النصر تنسجه النبال ويبقى الصرح يعلو ما حيينا فلا تهتز من سيل جبال ونسمو في قيادتنا ونعلو فآل خليفة النعم الرجال فقائدنا لعمري صوت حق يديم العهد ما دام الوصال عظيم الشأن للأجيال فخر سديد الرأي إن عج الجدال فلا نصر يكون بلا تلاق سيؤكل من بدا منه انفصال لنا جيش تصول به السرايا وضرغام إذا احتدم القتال بنا 50 مرة في فخار وللبحرين تنتسب الرجال فهذا الجيش منزلنا سيبقى سليل الحق إن وقع النزال فللبحرين يرخص كل غال وعزم الجيش ليس به جدال أرض المفاخر والظفر والطيبة دار الصخا والجود والايثار دار الخليفة والشرف والعزة لعيونها ناطل هيب النار يا هاجسي عطني جديد أشعاري يا هاجسي عطني جديد أشعاري هات الفرايد من جزيل أفكاري يا هاجسي تكفى تجيب الجزلة أبكتب أبياتي وبهدي داري تبينها فصحى تراها فصحى ولا نبط يا غالية فاختاري إن القصائد عندنا مكنونة كاللؤلؤ في داخل المحاري تظهر إذا ما قيل أين الشاعر تأتي كأنه سلسبيل جاري إن القصائد عندنا مكنونة كاللؤلؤ في داخل المحاري تظهر إذا ما قيل أين الشاعر تأتي كأنه سلسبيل جاري أنظم قصيد الحب دانه تروق للي يستمع والقاري لا خير في شعر يقصر عنها ولا خير في شاعر يسوق أعذاري لا خير في شعر يقصر عنها ولا خير في شاعر يسوق أعذاري إن ما كتبنا عنها وجزلنا لبارك الله بالشعر والطاري أرض المفاخر والظفر والطيبة دار الصخاء والجود والإيثار دار الخليفة والشرف والعزة لعيونها ناطى لهيب النار هذه هي البحرين نور الدنيا هيج على طاروق ها يساري هذه بلاد الطيب هذه دلم الصبح نور وليلها قماري لله در اللي بنى نهضتها لين أصبحت بين البلاد تماري القائد الأعلى عريب المجنى هذا حمدنا واحفظه يا باري قايد سفينة عزنا ومجاده والبيرق يرفرف على كل صاري عزز حدود المملكة حصنها عن كل خاين من ضميره عاري أسس قواعدها بأرض صلبة ما هي على جرف هيال وهاري وجنودها وقت الشدايد وقفوا ما ساوموا في عرضها للشاري لا من دعتهم سارعوا لبوها مثل الصواعق داخل الإعصاري يالله تحفظ كل شبر فيها يلي حفظت المصطفى بالغاري
حنا جيوش في الميدان حمية، ما يهمنا عدونا ألف ولا ألفين، أرواحنا لجل هالديرة هدية، ترقص لها الأرواح ونقولها الحين، ترقص لها الأرواح ونقولها الحين، ترقص لها الأرواح ونقولها الحين. بحرين يا دار المعزة والحمية، دار الكرم والطيب يشهد من سنين، بناها أبو حمد جزل العطية، ربي يغفر له قولوا آمين. ملكنا حمد بن عيسى الخليفة، ربي يحفظه من الحسد والعين، بو علي الشهم روحه سجية، حكمته وطيبة كسب قلوب الملايين، ولي عهدنا فعاله سخية. هنيك يا سيدي بذكرى الخمسين، احنا جيوش في الميدان حمية، ما يهمنا عدونا ألف ولا ألفين، أرواحنا لجل الديرة هدية، ترخص له الأرواح ونقولها الحين، احنا أهل هالدار تفداه المنية، بكل ما نملك نفداك البحرين. مرت الخمسين حنا كما نار شرار، ما لها بالمعركة حنا لها نيرانها، هذه قوة الدفاع المعزة والفخار، تحت أمرك سيدي لا ارتسم نشانها، تحت أمرك سيدي لا ارتسم نشانها. مرت الخمسين حنا كما نار شرار، لها بالمعركة حنا لها نيرانها، هذه قوة الدفاع المعزة والفخار، تحت أمرك سيدي لا ارتسم نشانها، تحت أمرك سيدي لا ارتسم نشانها. شوش يا فكرة القصيدة وسطرها فخر، رقص الفكرة على بحرها والحانها، لجل جيش المملكة أنحت جبال الصخر، وتفنن بالجزايل وحط أركانها، جيشنا الباس اللي يدق ناقوس الخطر، جاهز وقت الصعايب على ميدانها، حي أبو سلمان ونجات للفزعة حضر، مرعب العدوان داعس على شيطانها، لا دعتنا دارنا من طناخة والسطر، ناقف بوجه المعادي على بيبانها، ما نعود للورا حم حازم للظهر، تامر البحرين ندعس على عدوانها، دون مكة والمدينة فزعنا للأمر، من مليك الدار سند على فرسانها، عاصفة حزم البطولات تشطرهم شطر، قادها تجل عرب ردع من خانها، هذا سلمان الفخر لا حضر فج الصخر، المليك اللي حما داره جيرانها، قبلها يوم الكويت انتخت وقت الفجر، فزخوا نجلة وجهز معه فرسانها، قال تبشر يا أخو مريم على الموت الحمر، ترجع الديرة ويرجع لها سكانها، مرت الخمسين حنا كما نار وشرر، ما نهاب المعركة حلها نيرانها، هذه قوة الدفاع المعزة والفخر، تحت أمرك سيدي لارتسم نيشانها. ملكنا طاعتك بنفوسنا ما حاشاها مقدار، تعانق في طلايعها السحاب وتعشب الديرة، ما تسمع غير تمي أبشر نعم لبيك واستنفار، لو تخوض البحر فينا قسم بالله بنسيرا. مضت 50 عام وجيشنا في أول المضمار، على التأسيس بيدين الخليفي وابتدت سيرة، سرجنا الموريات القادحة ما همنا الأخطار،
توكلنا على من يفلق الحب بتدابيره. كتبت الشعر في راس الرجال وصفوة الأحرار، فخر يا القايدة لعلى ذخر يا طيب الجيرة، محيط حاط حلم اللي تحلم برغد وعمار، يحطم بالحمية حيد من جهده وتفكيره، بنى للجيش صرح وعانق العز ولفت الانظار، حمدنا وانت يا راس الشموخ ويا تعابيره، ملكنا طاعتك بنفوسنا ما حاشها مقدار، تعانق في طلايعها السحاب وتعشب الديرة، يا مولاي انت لك برقابنا بيعه ما هي تذكار، نجددها مع فروض الصلاة وحفظها خيرة، وسمت مجادك باسم الخليفة والسما مدرار، سلاحك همتك ويتعب التاريخ تسطيره، تواترت الوفاء وجدودك بوجه السنين ابرار، رقوا يوم الزمن تدفع مجاهيمه مغاتيره، معاك رجال حزة تلقى عز وحديد ونار، يحفرون الثرى بالموقف اللي حان تقديره، رجال يلاعبون الموت يفدون الملك والدار، نسمهم بالمعارك ريح صرصر صعب تصويره، ما تسمع غير تم بشر نعم لبيك واستنفار، لو تخوض البحر فينا قسم بالله بنسيره، الكونك في الأمام تعذب الخاين وكل ثرثار، ونحيب أعداك نابع من هدوء حال تفسيره، كأن أصواتهم لقنبعت صفارة الانذار، هجدناهم ضحى العيد الكبير بصوت تكبيره، نموت ولا خذلناك ونعيش وما بنا غدار، على ما تشتهي من بنا واكتب بنا سيره. لبيك يا وطن يا أرض الطهارة والسلام، لبيك يا وطن يا أرض الطهارة والسلام، كأن الأمجاد نهجك ومسعاك ومباديك، يا نهار في فضاء ما عرف لون الظلام، في حروف الألسنة كم زادت أساميك، أنت كياني والأصل وهذه أمجادك غمام، وهذه جنودك يا وطن تعادي من يعاديك، هذا ولا جيشك كمل 50 عام، لأن الروح تفداك نضحي بهالأراضيك، 50 عام يا وطن، 50 عام يا وطن، وجيشك للعليا مرام، قسمنا برب الأنام بالولا وبالوفا نحميك، قبل ما يجينا النداء شدينا للأمر الحزام، حنا فدا ترابك وحنا تحت أمر المليك، يا مسطر التاريخ يا حمد يا الشهم الهمام، لبيك يا مجمع الشعب بين قلبك وياديك، يا واجهة شعب يا واجهة سلم وسلام، وليا لعهد مجدك سلمان ولا خابت مساعيك، يا مجدد السيرة والمسيرة يا خليفة يا حزام، علمتنا ردع العدا دون خوف وتشكيك، تبقى قيادتنا الرشيدة ويعيش الوطن ما دام، تحظل الخليفة نعيش وتحظل الملك، تحظل الخليفة نعيش وتحظل الملك.